أكد رئيس الوزراء الإسباني بيدرو شانساز إن أن بلاده تعترف بدولة فلسطينية تشمل قطاع غزة والضفة الغربية معحدة تحت إدارة السلطة الوطنية الفلسطينية وعاصمتها القدس الشرقية وفي خطاب له بثه التلفزيون الإسباني أكد بيدرو سانشيز أن بلاده لن تعترف بأي تغيرات على الحدود الفلسطينية بعد عام 1967 ما لم يتفق على ذلك جميع الأطراف الحكومة الإسبانية ستعترف بشكل رسمي بفلسطين وبهذا القرار تنضم إسبانيا إلى أكثر من 140 دولة إنه قرار تاريخي يستهدف المساهمة في تحقيق السلام بين الإسرائيليين والفلسطينيين